اللهم إنك عفو كريم رحيم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم رحيم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انصر دينك وكتابك وعبادك الصالحين لطفك يا ربنا بأمة محمد أجمعين. اشتد علينا البلاء وزادت علينا الفتن وتكالبت علينا المحن، فإليك نشكو ضعف قوتنا وقلة حيلتنا، نصرك القريب يا سميع يا مجيب، فرجك القريب يا سميع يا مجيب. رحماك يا ربنا بالضعفاء والفقراء والمساكين والأيتام والنازحين والأسرى والمشردين، هذا حالهم ظاهر بين يديك، استنصروك يا الله فانصرهم، استنجدوك يا الله فانجدهم، توكلوا عليك يا ربنا فإليك آكلهم. ربنا لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا بما فعله السفهاء منا، ربنا تقبل منا اليسير، ربنا تقبل منا اليسير وتجاوز عن التقصير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.